وطان، ابو وطان ما هم طاردها. بعد يا وين خانت ولا ما خانت، اصلا ماني رايده، هي تركض وسيوفي سيوفي ما هم طاردها. خلصي يعني يابا اكيد اخو العريس المنور الغالي والعريس من حمود العناد، عيون اخو العريس والعيون العريس وارد العريس. يلا يلا حلوة بينا حلوة، مو حلوة مو حلوة، وانتي جمالك عجبه بليتي عبد الله بلوه. بعد ابو مصطفى الغالي. نصيبي وبجاه الزهرة ومكة. ابو نمر الله حي ابو نمر يابا، اكيد احلى تحية وسلام لكل الحضور من والد العريس، يحيي كل من شارك وبارك. يعني يابا اللي نسيناهم يقول تحياتنا لهم جميعا. لك بالله لك والمولك مولك، يا ريتك يا فراسي وبجاه الزهرة ومكة. بعدها فراش العزابي بارد جو الحاف وتنهد، المتجوز ما يدري شتت ولا ما شتت. جايك علاوي علي شكيب يابا، اخو العريس يقول علي شكيب حسن عربو، علي شكيب وحسن عربو 17 تموز. يعني اللي ما شاركوا والكفو منهم، يعني جماعة 17 تموز الله حيهم وعلى الراس الله حيهم. يلا يا ولد يلا يلا فراش العزابي بارد جو الحافظ تنهد، المتجوز ما يدري شتت ولا ما شتت. عنه هبوب الشمالي لحط رداني ذروة، على كتوفك يا فارس والله تلبق هالفروة. اول عنه هبوب الشمالي لحط رداني ذروة، على كتوف البجواري والله تلبق هالفروة. فارس يا ابن العبيدي وانت منور الحارة. المجواري والكل يوم اوصي قلبي من عشرة الغدارة، فارس يا ابن العبيدي وانت محلي الحارة. يابا يابا عميد سلوان، وبعد عميد سلوان، وبعد عميد سلوان، يعني ابو حارث، وبعد ابو حارث، لعيون ابو حارث، لعيون ابو عبد الله بغيابه، بعد ابو عبد الله، بعد ابو عبد الله. الله محيي العم سلوان عراس. ابيك ما ينطيني مات الله يور بقبره. امك قلت تدبر بس الشايب شي.